بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا غفار، سبحانك يا جمال، سبحانك يا معبود، سبحانك يا غني ويا من لا يبرمه إلحاح الملحين، ويا من لا تغلطه الحاجات، فأنت ثقتي ورجائي ومفزعي ومهربي وملجئي ومنجاي، فبك أستفتح وبك أستنجح، وبمحمد وآل محمد أتوجه إليك وأتوسل وأتشفع، فأسألك فلك الحمد ولك الشكر، وإليك المشتكى وأنت المستعان، فأسألك بحق محمد وآل محمد أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي في مقامي هذا، كما كشفت عن نبيك همه وغمه وكربه، وكفيته هول عدوه، فاكشف عني كما كشفت عنه، وفرج عني كما فرجت عنه، واكفني كما كفيته، واصرف عني هول ما أخاف هوله، ومؤونة ما أخاف مؤونته، وهم ما أخاف همه، بلا مؤونة على نفسي من ذلك، واصرفني بقضاء حوائجي وكفاية ما أهمني همه من أمر آخرتي ودنياي، يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله، عليكما مني سلام الله أبدا ما بقيت، وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد من زيارتكما، ولا فرق الله بيني وبينكما. اللهم إني أعوذ بك من العديلة عن الموت، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك يا غفار، سبحانك يا جمال، سبحانك يا معبود، سبحانك يا غني ويا من لا يبرمه،
ويا من لا يبرمه إلحاح الملحين ويا من لا تغلطه الحاجات فأنت ثقتي ورجائي ومفزعي ومهربي وملجئي ومنجاي فبك أستفتح وبك أستنجح وبمحمد وآل محمد أتوجه إليك وأتوسل وأتشفع فأسألك فلك الحمد ولك الشكر وإليك المشتكى وأنت المستعان فأسألك بحق محمد وآل محمد أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي في مقامي هذا كما كشفت عن نبيك همه وغمه وكربه وكفيته هول عدوه فاكشف عني كما كشفت عنه وفرج عني كما فرجت عنه واكفني كما كفيت واصرف عني هول ما أخاف هوله ومؤونة ما أخاف مؤونته وهم ما أخاف همه بلا مؤونة على نفسي من ذلك واصرفني بقضاء حوائجي وكفاية ما أهمني همه من أمر آخرتي ودنياي يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله عليكما مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد من زيارتكما ولا فرق الله بيني وبينكما اللهم إني أعوذ بك من العديلة عن الموت وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا كثيرا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.